منذ البداية كانت عندنا رؤية واضحة وهدف واضح، استراتيجية بعيدة المدى، وعلنا على البرنامج الوطني لمحاربة داء السرطان. كان عندنا هدف رئيسي أساسي ووحيد دائما في صلب الموضوع، هو المريض. شفاء المرضى هو هدفنا الأساسي، هو أجمل هدية. لما كنزوروا المرضى وكنشوفوا أطفال كيتشافوا وكيستأنفوا الدراسة ديالهم، أو كترجع لأبنائها، أو أب كيستأنف حياته الطبيعية وكيتكفل بعائلته، ميمكنلكش تصور المشاعر والطاقة اللي كتشحننا بها هاد الزيارة. النتائج اللي حققناها كانت بفضل شراكة مثالية وتعبئة شاملة لجميع الأطراف المعنية، من مجتمع مدني، من وزارات معنية، سلطات محلية، إعلام، شركات، مواطنين، أطباء، أطر، كلهم ضافوا الجهود ديالهم في نفس الهدف. وهذه انفراد مغربي وخصوصية كنفتخروا بها في المغرب، وهي اللي جعلتنا نحققوا هذه النتائج في ظرف وجيز. حتى حاجة ما سهلة، واجهت المؤسسات عراقيل وصعوبات وتحديات، كان دموع، كان سهر، كان مشاكل، ولكن ولله الحمد كل هاد العراقيل والصعوبات تجاوزناها ورجعناها حوافز وطاقة للاستمرار والإصرار. المغرب حقق تقدم ملموس ولله الحمد، وفي المستقبل طموحاتنا وأهدافنا كلها تحقق بتضامن من الجميع، كل شيء ممكن.